عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 1152، ونحن نعيش فيها مع قول سبحانه وتعالى وأزواجه أمهاتهم. يعني أنا نفسي لغاية عهد لما طلعت كتاب القرآن وكفى، وقلت فيه إن حديث الإفك لا شأن له بعائشة، وده صح، لا شأن له بعائشة. وكنت معتقد ان عائشه بقى ام المؤمنين، يعني قلت كنت بخطب مره قلت عائشه هي امي، يعني ده الكلام ده كله. لكن طبعا هو الواحد يعني ورث جبالا من الضلال، وكل شويه بالقران يعني يهتدي. ولنا كتاب يعني بهذا، يعني تحطيم الاصنام خلال مش عارف 35 عاما. يعني الفرق بين لما كتبت اول كتاب سنه 1982 وبعد كده ب 30 سنة الأمور كلها اتضحت. لأن من الصعب أنت تنسف كل حاجة مرة واحدة. أنت لابد تهتدي شوية بشوية طالما تبحث عن الهداية. المهم، فكلمة وأزواجه أمهاتهم ما يخص النبي. هناك تشريعات خاصة للنبي وتشريعات خاصة لزوجات النبي وتعاملهم مع الناس. فهذه التشريعات بوقتها وزمانها لا تطبق على عصرنا، لأن دي تشريعات خاصة. وإحنا هنعرض لكتاب إن شاء الله، مفيش وقت إن احنا نطلعه، فهنعرضه في برضه في اللحظات القرآنية عن فلسفة التشريع القرآني. فنقرأ. ربنا سبحانه وتعالى يقول: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. هنا بقى المؤمنين اللي هم مين؟ اللي هم كانوا عايشين وقت النبي. بالتالي ده لا ينطبق علينا. دي طبعا الآية 6 من سورة الأحزاب. في التشريعات الخاصة: يا النبي قل أزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالينا ومتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة يا نساء النبي أن يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين. ده تشريع خاص. ومن يقتل منكن الله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين واعتدنا رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، أنتم مش زي النساء اللي حواليكم. إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. ده طبعا حوالين الناس اللي حواليهم. وقلنا قولا معروفا وقرن في بيوتكن، يعني عدوا في البيت. مش طبعا في التاريخ عائشة طلعت وبقت يعني زعيمة حرب، أول حرب أهلية في تاريخ المسلمين. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة. إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت. دول أهل البيت هم زوجات وطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. هنا الحكمة اللي هي كتاب الله، وطبعا هو الذي كان يتلى في ذلك الوقت في بيوت النبي. من التشريعات الخاصة برضو: يا نبي إن أحد لك أزواجك التي تأتي أجورهن وملكت يمينك إلى آخر يعني الآية 55. وبعدها ترد من تشاء منه وتؤتي لك من تشاء. برضو دي حاجة تشريع خاص للنبي، وبعد كده ما عادش ينفع. ربنا قال بعدها: لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ملكت يمينك. شوف بقى دي الآية 52. بعد كده الآية 53: يا أيها الذين آمنوا لا نتوقف مع ديت بس عشان خاطر نعرف أن ده تشريعات خاصة بزمانها ومكانها، يعني ما عادتش تنفع في الجيل التالي، الجيل الذي عايش النبي وعايش زوجات النبي بعد موته حتى. ده اللي ينطبق عليهم، يعني ينطبق عليهم حكاية يعني أزواج أمهاتهم. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي. طبعا مش هنا بيوت للنبي، إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا. طب هو النبي دلوقتي بعت لي دعوة قال لي تعالى يا أحمد الصبح عشان خاطر تتغدى عندنا؟ طبعا لا، ده حاجة خاصة في مكانها وزمانها. ولكن إذا دعيتم فادخلوا. فإذا طعمتم فانتشروا.
كلتوا اتفضلوا مع السلامة، كل واحد يروح مكانه. ولا مستأنسين لحديث، مش هقول بقى تتكلموا وترغوا، إن ذلكم كان يؤذي النبي فاستحي منكم الله ولا يستحي من الحق. وبعدين بعد كده وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. ده تشريع خاص، يعني مش تروح تقول يا فلانة هاتي لي كذا، لا، ده يكون في حجاب بينك. وده كلمة الحجاب هنا بهذا المعنى، مش الحجاب بقى اللي الواحدة تحطها على وشها. آه وسألتهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلك مطر لقلوبكم وقلوبهن. شو بقى بعد كده؟ وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. هنا بقى معنى أنه أمهاتكم. واحد، ده معنى بقى الأمهات، أنت ما فيش حد بيتجوز أمه، فربنا جعل نساء النبي أمهات للناس اللي موجودين في عصره، وحتى بعد موته إذا عاشت واحدة ما يصحش حد يتجوزها. ف يعني طول ما هي موجودة. طب احنا فين دلوقتي؟ هل موجود حد من أمهات المؤمنين اللي كانوا؟ مش موجود. إذا هي كانت أمهات المؤمنين في عصرهم. يعني سبحانه وتعالى يقول وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما أن تبدوا شيئا وتخفوه إن الله كان بكل شيء عليما. يعني كان في ناس عايزين يتجوزوا ويقول لك بس لما يموت محمد أنا هتجوز فلان، فربنا يقول أن تبدوا شيئا وتخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. وبعدين بقى في الزيارة بقى لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ونسائهن إلى آخر الآية دي، الآية 55. فاللي يزورهم دول الناس المحدودين، برضو ده تشريع خاص. وبعدين طبعا يا النبي لما تحرم ما حل الله لك تبتغي مرضات أزواجك، ده كان في تشريع خاص، وسنتعرض لذلك بالتفصيل في كتاب فلسفة التشريع. شكرا أحبتي وعليكم السلام.